بشارة وشبيبة جبيل، اهلا وسهلا فيكم. كنتم بتاخذوا العقل بالحلقة، ما خلصنا يعني، بعدكم بدكم تاخذوا العقل. هلا هيدي صرخة للخنفارة. رح نكمل معكم إيوان ونور، تحذروا الغنية لسعد ولارا. okay؟ الغنية أنا بقول غيرها، أنتم عم تخبروني. بأي لغة؟ شيء من عندك. بال كمان بالصيني. بالصيني كمان؟ لا لا اختصاصي على فكرة هذا بالصيني. يلا. تشارع هو وصديقته المصرية على التليفون، طبش الخط. طلع بسيارته، قفل السكة، قفل السكة، وصل لعندها بالبيت، على البيت، دق الباب، ما فتحتلوش، وهو أكيد إنها جوا. عند أكتر وأكتر، وقرر يفوت من جهة الجنينة. نط من الشباك، سمعها بتركض. بس عم تركض انت الركض، مش هي اللي عم تركض البنت المعترة. سمعها عم تركض. لا احسن احسن، ما انت عم تركض ركض لما يلحقوا. بس احتمالات كثير صعبة. احسن احتمالات؟ لا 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 ما في احتمالات ولا شوي. هي معكم 3 ثواني. بلا في، رح ساعدك انه هي غنية منا جديدة. يلا منا جديدة. okay. عيط لها ما ردت. مصرية اكيد. مصرية. فاتت على غرفتها وقفلت الباب. وقف يخبط على باب الأوضة. يخبط يعني مصرية. يخبط ايه. يخبط ايه. طلبت منه يفل لأنه لوحدها، ولما أصر صرخت له. شو صرخت له؟ قول قول. إذا قلت له شو صرخت له؟ قال له حرام ليك سبقنا ب10 يعني. لا بتقول له الغنية وما تقول له هالجملة، لا. صرخت له خلاص تركني. انه هي قصة فراق وما فراق وكذا؟ لا مش قصة فيها، فيها شيء، فيها فيها ريحة فراق، فيها فيها إيه؟ انا فيها ريحة خسارة كمان. فيها ريحة خسارة. صارت بتقول له ما تتركني وهيك يعني ايه؟ ما تسيبنيش انا وحدي؟ مزبوط. هيك ما اغنيتي المفضلة عن جد. ما تسيبنيش انا وحدي. ما تفوتنيش انا وحدي، ما تفوتنيش انا وحدي، ما تفوتنيش انا وحدي، افضل احايل بيك، ما تخليش الدنيا تلعب بيا وبيك، وخلي شوية عليا وخلي شوية عليك، خلي شوية عليك، خلي شوية عليك، خلي شوية عليا وشوية عليك. يا لا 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 لا. عمري هوانا بيجري بيجري، شوف راح منه كام ساعة شوق ومحبة وشهر بعده خصام. عمري هوانا بيجري بيجري، شوف راح منه كام ساعة شوق ومحبة وشهر بعده خصام. ويبقى الحب تايه مش عارف احنا فين، زي المركب ما تبقى محتارة بين شطين. ويبقى الحب تايه مش عارف احنا فين، زي المركب ما تبقى محتارة بين شطين. ولكن لإمتى يا عيوني امتى نبقى حبايب او مش حبايب؟ لحد امتى؟ لكن لإمتى يا عيوني امتى نبقى حبايب او مش حبايب؟ لحد امتى؟ وارجع تاني واقول لك ريحني الله يخليك، عشان المركب تقدر تمشي بيا وبيك. وارجع تاني واقول لك ريحني الله يخليك، عشان المركب تقدر تمشي بيا وبيك. وانا وارجع تاني واقول لك ريحني الله يخليك، عشان المركب تقدر تمشي بيا وبيك. وارجع تاني واقول لك ريحني الله يخليك، اللي بيا وبيك، ما تفوتنيش انا وحدي افضل احايل بيك، ما تخليش الدنيا تلعب بيا وبيك، ما تفوتنيش انا وحدي افضل احايل بيك، ما تخليش الدنيا تلعب بيا وبيك، وخلي شوية عليا وخلي شوية عليك، شوية عليك، خلي شوية عليك، خلي شوية عليا وشوية عليك. شكرا. قبل ما نطلع break لازم اقول لك انه بعد هاي الغنية يعني انه امي بتحبك كثير كثير كثير، معجبه كثير فيك، لازم اقول لك هاي الخبرية. وجه لها احلى احلى تحية. Break وبنرجع.